رمضان مبارك سعيد. هذه الرسالة غنوجهها للناس اللي عندهم امراض القلب بجميع انواعه. رمضان كنقطعوا فيه الماكلة والشريب من الصباح، من الفجر حتى الفطور، وكنقطعوا الدواء ما كناخذوهش. اذا باش تاخذ القرار انك تصوم ولا لا، ضروري ما خصك تستشر مع الطبيب المعالج ديالك اللي كياخذ بعين الاعتبار بزاف العوامل، من بينها الحالة الصحية ديالك تاع القلب، واش مستقره ولا ما مستقراش، طبيعة الادوية اللي كتاخذ، كياخذ بعين الاعتبار الكلي ديالك، السكري ديالك واش منتظم ولا لا، قبل ما كياخذ القرار حتى هو باش يقول لك نعم صوم ما كاين حتى شي اشكال، كيقاد لك الدواء، اولا كيمنعك بالبتة، كيقول لك ممنوع الصيام. وفي هذه الحالة كيكون الصيام انتحاري، وفي بعض الحالات كيكون نقاش، كيقدر يعطيك الاجازة انك تصوم، ولكن كيعطيك التحاليل في بداية رمضان، او لا كيستدعي انك تعاود تشوفه في وسط رمضان. donc هاد النصائح كاملة باش ان شاء الله رمضان يدوز في احسن احوال، ودمتم بخير. Agdita Life, une meilleure santé, une meilleure vie.